عندك بقى فن مريض رياضه التنت بيجنج. ايه اسمها ايه؟ تنت بيجنج. ودي يلزمها الرياضه دي النهارده، وايه فايدتها؟ دي اصلا مش رياضه، دي كانت معموله زمان للجنود يهاجموا على خيم العدو يوقعوا لهم الخيم، يعني ما فيهاش اي استفاده رياضيه لا للحصان ولا الراكب. بيجوا لنا الاستقبال بفولز ان امباكت انجري، شولدر وريست انجري، لور باك سترين، وكتاب لما الحصان يا حرام يقع. بعد كده تحاول تشرح له رياضه التنت بيجنج عورتها كده ازاي. انت لو ابني بترسم كرتون ذا لون رينج ما تفهمش بيقولوا ايه، لو كنت الكشف تقعد في الكورس ترجع لورا وتقول لك هي دارانيا لانس ماستر بروفيشنال تنت بيجنج اكسبرت تيم ايجيبت. دوك كريستي مش تمام لما اجي اعمل ايمينج فور ذا بيج. لما بمسك اللانس كتفي بيشد عليا، ولما بستخدم السورد صدري بيتشنج. لما اجي اعمل تارجت ايم عينيا تزغلل. الحل يا دار ايه يا انسه لانس ماستر؟ حضرتك جايه من انهي زمن؟ احنا 2025، انت شكلي كده جايه راكبه تايم ماشين من زمن تاني. محدش النهارده بيستخدم لانس والسورد ولا حتى بنركب حصانه في الشوارع. انا مش عارف ان كنت اكتب لك روشته ولا اتصل بالبوليس ولا اكلم مستشفى الامراض العقليه. خدي حضرتك المهدئ ده ليكي وللحصان لانه واضح انت تعبانه قوي. احنا في معاناه يا فندم.